نبيها وقروبة واقدر اعدل الميلة وعمر المخروبة. انا هعنس له، انا بقى اللي قاعدة في قرابيته. ما تنشف يوم. مش عاوز اتكلم. نتحدث؟ مش عاوز اتحدث. خلاص نتخاف. عاوز اتجوز، مش عاوز اتخاف. من بقك لباب السما يا رب. ايش ما حصلش لسه، صبرك شوية يا رزة يا فلالي. ما حصلش لسه، صبرك شوية. طب ولا هتحصلي.